إذا قال المؤذن الله أكبر أن تنصت كل من حولك وتردد الأذان بعده، ثم تسأل لمحمد صلى الله عليه وسلم الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة في الجنة، فإن من سألها له وقد صلى عليه حلت له شفاعته صلى الله عليه وسلم. في الكربات وفي عرصات يوم القيامة، ومهموم مغموم وجيء بالنار وجاء ربك والملك صفا صفا، وأنت واجف القلب خاشع العين شاخص، النار قد جذبت ب4,900 مليون. يؤتى بالنار لها 70,000 زمام، 4,900 مليون ملك يجرونها تكاد تميز من الغيظ، فيختارك الحبيب من أمته أن يشفع لك من عذاب الله، بل ولربما تدخل الجنة بلا حساب ولا سابق عذاب، لأنك من أكثر من يصلي عليه صلوات ربي وسلامه عليه، فصلوا عليه وسلموا تسليما.